السلام عليكم. نصيحتي اليوم لكل سيدة حامل ما بين الأسبوع 24 لل 26 إنه هي تعمل فحص الأوجيتي تي، يعرف بتحمل جسمها للسكر. وممكن نعمله في الأسابيع الأولى للحمل إذا عندها عوامل خطورة، زي إنه هي عندها سكر حمل سابق، عندها تاريخ عائلي لمرضى السكر، هي عندها وزن زائد، عندها تكيس مبيض، عندها أطفال توفوا بالأشهر الأخيرة بدون سبب معروف، عندها أطفال إجوا بأوزان زائدة عن الطبيعي. هاي الحالات بنقولهم إنه صوموا من 8 ل 10 ساعات. بعد هيك إنه بنعمل فحص للست وهي صايمة، بعدين فحص قراءة تانية بعد ما نعطيها محلول سكري بعد ساعة، وبعدين فحص بعد ساعتين. إذا كان في عنا إحدى الثلاث قراءات فيها مشكلة، بنصنف الست إنه هي عندها سكري حمل. طب شو أهمية هذا؟ أهميته إنه إذا الست عندها ارتفاع في السكر، معناته إنه المضاعفات حتكون عليها وعلى البيبي. لهيك إنه كل ما سيطرنا على السكر كل ما سيطرنا على المضاعفات. لهيك بننصح كل سيدة حامل إنها هي ما تهمل هذا التحليل.